باهي، عسلامة يا جماعة ومرحبا بكم. Actuellement عندنا معنا des participants, c'est bon. مرحبا بكم dans ce live. ال live نتاع اليوم spécial بالنسبة لي انا، spécial على خاطر ثلاثة حاجات en fait. اول حاجة على خاطر حنان c'est ma formatrice اللي بديت معاها donc ال parcours نتاع les formations، donc نشكرها déjà elle a accepté عايشك يا منى. mon invitation. ثاني حاجة على خاطرها كانت la première personne qui m'a encouragé pour lancer des formations en développement personnel، وانا ممتن على الاخر donc l'encouragement نتاعها tout au long de ce parcours quoi. وثالث حاجة على خاطرها la première personne اللي اكتشفت معاها l'ikigai اللي هو ال sujet نتاع اليوم quoi. Donc مرحبا حنان ويعطيك الصحة على كانت تقدم لنا روحك بالطبيعة للعباد اللي ما يعرفوكش، خاطر برشا يعرفوك. عايشك يا منعم، déjà je suis dans l'émotion، بالحق je suis émue. Merci beaucoup على دخله قوية عملتها لي، خاطر فيها reconnaissance كبيرة برشا et ça me touche énormément. فرحانة على خاطر de un انا ضيفتك في parcours ولا un concept عملته، un concept enrichissant، وانت منعم معروف معناتها je dirais le père de la générosité، معناتها le roi de la générosité. Donc مش وهذه علامة من générosité انه اليوم on partage ça معناتها et tu fais appel à des personnes باش تحكي على sujet معين ولا pour partager les histoires de livres ou apprentissage وغيره. Donc ça me touche énormément le fait انك استدعيتني. Déjà, je pense que je suis la première invitée في ال concept e-book. La première invitée, Book Yourself, ouais. D'accord. Donc مسؤولية كبيرة déjà. الحاجة الثانية اللي أنت قلت اللي أنا je t'ai encouragée، الحقيقة نسيت. Donc j'étais surprise. Mais فرحانة si c'est moi اللي si tu le dis bien sûr، كان انا كنت سبب باش انك tu te lances dans les formations، حاجة ما تنجم كان تفرحني وتخليني fière et je sais que si je le dis, je sais de quoi il s'agit. وين حضرت لك apprenante، انت بيدك tu es mon formateur، قريت عندك les ennéagrammes، قريت عندك l'ikigai، donc très contente. Et la troisième chose, c'est que si j'ai aujourd'hui le livre Ikigai, c'est parce que عبد المنعم زيتوني هو اللي هداهولي في l'anniversaire نتاعي. Oui, en fait, انت هديتهولي في العيد ميلادي كان نهار le fameux لا voilà هذه لازمها تصويره. لازمها. Donc الكتاب هذا هديتولي انت، فكان النهار اللي وحلت فيه في ال circulation ودرت العالم الكل باش نجم نوصل ناخذ الكتاب هذايا. Donc merci beaucoup. Je me présente, je suis Hanen Bentili, formatrice, conférencière, coach en programmation neurolinguistique, عاشقة l'apprentissage، عاشقة عالم ال formation، l'enseignement, l'accompagnement. نخدم في ميدزو اللي هو centre d'appel en tant que manager formation soft skills. On fait la conception de formation en soft skills, l'accompagnement de tous les membres de la famille medzoyenne اللي هما tous les collaborateurs medzoyens. Entre autres, je travaille, je collabore en fait et je suis en partenariat avec Arvea, Arvea Nature, en tant que Success Advisor. Donc, je forme et j'accompagne les Arvea avec un ensemble de formateurs في la montée en compétences. Donc, ال carrière نتاعي كلها dans le monde de l'apprentissage, des soft skills. ومن أحسن التجارب اللي باش نعيشها إن شاء الله en 2022, c'est l'organisation du salon de l'entrepreneuriat ريادة، اللي je profite et j'invite العباد اللي معانا اليوم انهم يحضروا في مارس. منعم، انت ان شاء الله باش تكون عندك station soft skills معانا. Donc, c'est une occasion pour inviter العباد يحضروا. C'est gratuit, c'est ouvert à tout le monde. نجموا تعملوا réseautage، تتعلموا، تحضروا des workshops، تتعرفوا على des experts. Donc, n'hésitez pas باش تكونوا، خاطر ديما on est dans le partage. و vu que الحيط نتاع منعم على الفيسبوك حيط ال partage، ما نجموا كان on partage avec vous. يعطيك الصحة يا حنان بالحق. Donc ريادة entrepreneuriat c'est un événement كبير على الاخر في تونس. بالنسبة لي انا اللي ما يحضروش c'est une occasion ratée بالحق. Partout, quel que soit au niveau personnel ولا professionnel. C'est une découverte باش تكون للعباد الكل ان شاء الله. Et bon courage حنان pour l'organisation. عايشك. Merci يا منعم, merci. عايشك. نبداو موضوعنا. مازال معانا عبيد، الحمد لله مازال معانا عبيد. والله عملت ضحكه هنا قبل ما نبداو ال live déjà. الحمد لله. مازالوا معانا ويتنفسوا، امورهم واضحه. Okay، انا بطبيعتي نتعلم déjà في ال live، توا قاعد كل مره تعلم علينا على حسابنا يا جماعه. وينكم يا اللي تسمعوا فينا؟ يا راهو يتعلم علينا على حسابنا. Mais déjà, on va demander منعم للعباد اللي معنا في الصالون s'ils peuvent inviter d'autres personnes ولا s'ils peuvent partager. هكاك نوصلوا لاكثر عباد. Donc حطوا les amis نتاعكم en commentaire يا جماعه باش تعم الفائده للناس الكل ان شاء الله. Absolument. C'est très intéressant, ouais. Oui. Donc احنا ما حضرنا شيء، جينا بقدنا بطولنا. تحب تسالني ولا شنو نعمل معناتها؟ والله فما une introduction نحب نبداها حنان، c'est le but. Donc l'année 2022 انا سميتها c'est l'année du changement. وال changement اللي نحكي عليه c'est le changement positif. وقاعدين نشوفوا اللي بعد الكوفيد العباد رجعت بالحق انها elle pose donc des questions dans le sens de notre vie. شنو رسالتي انا اليوم؟ شنو هي مهمتي في الحياه؟ Est-ce que قاعد نعيش بحب ولا قاعد نعيش juste معناها نجري ونجري كما نقولوا، ويتعدى une journée تتعدى من غير حتى sens dans notre vie. C'est vraiment le bon moment بالنسبه ل ce live انه العباد c'est bon نعملوا pause، خدمنا ما خدمنا، جرينا ما جرينا، نعملوا pause، on cherche donc d'autres notions والا des حاجات جدد اللي كي نعيشوا بهم الحياه نتاعنا on se sent vivant quoi. C'est bon عندنا الخدمه وعندنا les engagements وعندنا les responsabilités، mais يظهر لي c'est le moment باش الواحد il prend un peu معناها يعمل pause، يشوف شنو هما الحاجات اللي باش كيف يعملهم les activités هذوما يلقى ال sens de sa vie quoi، اللي هو en fait c'est كيما نقولوا مخ الهدره نتاع اللي باش تحكيها لنا حنان au niveau de l'ikigai. كما قلت انا قلت لحنان، قلت لها on doit partager les choses spontanément avec liberté, il y a pas de structure ولا ما عرفتش انا باش نبدو باش ما نبدوش. Donc حنان عندك la liberté, comment vous allez commencer à nous présenter l'ikigai comme philosophie. تحب تحكي بال historique كما تحب باش تحب تبدا، donc احنا كلنا اذان صاغيه ان شاء الله. عايشك يا منعم، merci pour la confiance. Eh ben عندنا هنا ساعة ikigai من عند منعم، ikigai من عند une personne très chère qui m'a offert aussi ce livre بالعربي. Donc ikigai بالعربي، ikigai بال français. عندي eh oui les deux versions، ومكتوب عليه d'ailleurs السر الياباني لعيش حياة مثمرة وسعيدة، les secrets des Japonais pour une vie longue et heureuse. ماني نثقف في روحي بالعربي aussi. Donc مازال cacheté، مازال ما قريتوش اللي بالعربي، هو ال traduction normalement. Le plus c'est que التالي تلقى l'exercice نتاع l'ikigai، les quatre cercles fameuses, les fameuses quatre cercles باش نحكيو عليهم. En tout cas ikigai découverte، باش نبدا بال découverte. منعم، كيفاش اكتشفت ikigai؟ خاطر c'était pas à travers le livre، ما كانتش المغامره نتاع ال ikigai، كانت في formation. مشيت حضرت une formation sur l'intelligence émotionnelle. C'était une ما نقولوش formation, c'était plutôt une conférence. D'accord. وفي ال conférence الحقيقة j'étais un peu déçue، معناتها je n'ai pas apprécié la prestation de la personne qui est en train de présenter. Le contenu dense على الاخر، il y avait beaucoup d'informations, mais معناتها il y avait des informations نتاع تنجم تقراهم في كتاب ولا فيديو كل. Et du coup à un certain moment انا صاحبتي قلقنا، معناتها وصلنا في وقت معين نستناو وقتاش ال conférence توفى. Et à la fin, ça y est, معناتها باش نروحوا، قالت لنا ال formatrice بربي استناو لحظه باش نعطيكم اوراق. فرقت علينا اوراق وقالت لنا هذا c'est un exercice تخدموه، راهو exercice فيه 4 cercles تعمروهم. وهي قاعده elle est en train d'expliquer وانا نعمر. Et c'était la surprise. En fait, les quatre cercles هما ikigai اللي باش نحكيو عليه اليوم، l'intersection des quatre cercles, etc. Mais la surprise, c'est que à ce moment-là, معناتها الحاجة اللي فاجأتني على الآخر، C'est qu'au moment اللي انا كملت عمرت les cercles rapidement، هي مازالت قاعده تفسر والعباد بدات تلم في دبشها باش تروح. معناتها c'était la chose اللي اخر ال formation، ماك تعرف اخر ال formation الناس الكل مزروبين باش يروحوا، surtout quand on déborde. انا عمرت وهي قالت: si vous trouvez quelque chose qui se répète dans les quatre cercles, c'est votre mission de vie, c'est l'ikigai. Et j'ai regardé la feuille et j'étais très émue. بالحق صار لي ascenseur émotionnel. ماك الفده والقلق اللي كنت حاسته عملت هكا، عرفت اللي نحس في قمه السعاده. شفت شفت. Mais en même temps حسيت بالحزن. تعرف علاش منعم؟ خاطر بالحق تو quand je me rappelle de la scène, je me rends compte قداش قلبي وجعني على روحي، على خاطر à ce moment-là انا وقتها كنت وصلت la mission de vie نتاعي. معناتها انا au moment où طلبت منها هي نعملوا l'exercice، انا j'étais dedans, ça y est، عرفت ال mission de vie نتاعي. Donc c'était juste une confirmation: يا حنين، هذه هي ال mission de vie. Mais حزنت. علاش حزنت؟ بالحق j'étais très triste على خاطر j'ai passé 10 ans من عمري، 10 سنين اكثر، voire même اكثر، على خاطر زاد la carrière 5 سنين قرايه، معناتها 5 سنين قرايه ومعاهم 10، معناتها 15 ans de ma vie à faire quelque chose que je déteste. نخدم في خدمة نكرهها، نبخر بريحتها. Je travaille dans un domaine que je n'aime pas du tout, qui est la sécurité informatique. نجحت فيه mais je déteste ce domaine. Et خرجت avec une décision، قلت ما نحب حتى انسان il gâche sa vie ولا une partie de sa vie. وريت le jour اللي خرجت من ال formation هذيك، et vous pouvez ينجموا ils vérifient l'information avec les membres de ma famille، نمشي في restaurant يا منعم، نبداو قاعدين في restaurant، نقول لهم خرجوا كلكم اوراق باش نعمل لكم exercice. قاعده entre famille، نبداو في العائله، عملت لهم l'ikigai، الناس الكل على بعض، الناس الكل تخدم l'exercice في الكوجينه، في ال bureau، partout. اللي يعرضني نقول له اجا نعمل لك l'exercice هذاك. حتى كان ما وصلتش عرفت ال mission de vie، خلينا نبربشوا، خلينا نحركوا في حاجات. Déjà, live انا سميته c'est le premier pas vers ta mission de vie. C'est important اللي تحكي فيه حنان. علاش؟ خاطر فما برشا يخدم l'ikigai ويقول لي منعم، j'ai rien trouvé. C'est pas t'as rien trouvé, c'est le premier pas. وراهي l'ikigai تو تاكد لكم حنان، c'est pas معناها du jour au lendemain باش تلقى روحك c'est bon لقيت l'ikigai. Il y a derrière un travail sur soi, il y a derrière انه beaucoup de recherches باش تعرف انت بالحق est-ce que الحاجه اللي حطيتها انك تحبها هي بالحق تحبها والا c'est juste perception personnelle, quoi. C'est vrai حنان اللي تحكي فيه، وخاصه في au niveau de كما تحكي انت معناها الخدمه. Déjà ال live هذا c'est important زاد pour les étudiants, l'étudiant اللي مش عارف وين باش يمشي، باش يعمل الخدمه نتاعو في un domaine il va continuer معناها à travailler. C'est important باش تتبع معنا ال live حتى للاخر. علاش؟ باش نهار اخر ما تخدمش في خدمه وانت ما تحبهاش. وحنان اذا كان تسمع، كان يسمعوا بال projet CORP، اللي يسمع به projet CORP. انا j'ai connu معناها une personne, il était diplômé un médecin, donc un médecin خاطر بوه يحبوه يولي un médecin. كيف دخل في ال projet CORP, il a changé tout. Maintenant هو يخدم في ال domaine marketing digital. قال لي جوي في ال marketing يا اخي، ما نحبش الطب، مع احترامي لمهنه الطب، اما انا جوي marketing. Vas-y, donc خذ الحاجه اللي تحب عليها وعيشها واخدم بها. Voilà, donc c'est ça le message اللي qui va résumer tout donc le live de ce soir, quoi. Oui, absolument. Merci, Monam. C'est très important ce que tu dis aujourd'hui. ساعة نحس في ال côté émotionnel طالع على الاخر، خاطر انت كيفي انا من العباد اللي معناتها on est dans le partage ونحبوا العباد تفيق معناتها. C'est pour ça qu'on est là aujourd'hui، باش لعل نزعزعوا فيكم حاجة، لعل نفيقوكم على حاجة، لعل توصلوا لل bien-être اللي احنا اليوم فيه، معناتها على خاطر on fait ولا on partage quelque chose. نحبوها برشا. Donc الايكيغاي بدات القصة نتاعو غاديكا معايا، انا نحكي مش في الجابون، وخلتني نحب نتعمق فيه ونحب نعرفه. وكانت ال couche الاخرى ce livre اللي انت عطيتهولي وقعدت نقرا فيه، يحكي على l'histoire de ايكيغاي، شنو حكاية ايكيغاي، منين جات، علاش هما هكاكا، اللي هما شكون، ولاد الحومه نتاع اوكيناوا. اوكيناوا. شعب الاوكيناوا. Donc هي اوكيناوا هي قرية جزيره، je ne sais plus قرية ولا جزيره، تابعه الجابون، موجودة في الجابون. جزيره هكا، باش ما نعطيش information غالطه، en tout cas موجودة في الجابون. في ال zone bleue، حاجة كيما هيك، انت قلت لي l'info الحق. تتسمى zone bleue، oui, c'est vrai، تتسمى zone bleue. علاش؟ هما فما 5 zones bleues في العالم. Les zones bleues هما les zones اللي فيهم une très longue longévité، معناتها autrement dit العباد تعيش برشا، تعيش فيها les centenaires، يتسميو les centenaires، العباد اللي تعيش اكثر من 100 سنه. Donc, plusieurs chercheurs, entre autres l'écrivain de ce livre, les écrivains نتاع الكتاب هذايا، ils se sont posé la question: علاش العباد هذايا تعيش أكثر من 100 سنة؟ زعما علاش منعم؟ علاش العباد هذوما يعيشوا en très bonne santé؟ علاش عايشين dans un bien-être؟ خاطر يعيشوا في des activités اللي هي تخليهم يعززوا الطاقة نتاع الجسد نتاعهم قبل كل شيء. وحاجه اخرى كيما étonné حنان، قال لك ما يعترفوش بحاجة اسمها retraite، عرفت؟ Oui، يخدموا ديما يخدموا، oui, parce que tout simplement ils aiment ce qu'ils font. Et c'est ce qui fait la différence بين عبد يبدا يستنى وقتاش ال retraite باش يرتاح من الخدمة نتاعو. وهذايا سؤال اسالوه انتم لرواحكم اليوم اللي تتبعوا فينا في ال live: est-ce que انت من العباد اللي تستنى بالدقيقة ودرج وقتاش تخرج من خدمتك، وقتاش تاخذ retraite، ماذا بك تعمل retraite anticipée، وقتاش tu arrêtes de faire ce que tu es en train de faire؟ كان انت وصلت تخمم انك تستنى وقتاش توفى هالمحنه اللي انت تسميها inconsciemment محنة في حياتك، فادد منها، مخنوق منها، راهو c'est pas ta mission de vie. راهو la mission de vie, c'est quelque chose que tu aimes. La mission de ta vie هي حاجة تحبها، حاجة انت doué فيها، حاجة تنجم تدخلك فلوس، وحاجه عندها impact على العالم، على l'environnement externe. اما الحاجة اللي تعملها juste pour avoir un revenu، فلوس، ماهيش mission de vie, c'est un métier. حاجة تنجم تكون انت doué فيها، اليوم ولات عندك la compétence ودخلك فلوس، اما تنجم تكون حاجة ما تحبهاش. كيما انا قبل مع sécurité informatique، OK, je suis douée ودخل لي فلوس، mais c'est quelque chose que je déteste. Je n'aime pas du tout. Donc, c'est pas ma mission de vie. C'est ce qui fait que كل صباح وانا ماشية الخدمة، et surtout quand j'avais كي جبت بنتي الاولى، كل صباح نجي نهبط ساقيه نبدا تقول حمل الدنيا الكل على ظهري. نمشي للخدمة نبدا نبكي. Je prends هاك ال coin نتاعي نقوم نبكي على خاطر je suis là pour faire quelque chose que je n'aime pas et je laisse mes enfants, mon enfant وقتها عمرها شهرين، نخلي فيها pour faire quelque chose que je n'aime pas. الحمد لله اليوم j'ai mes deux enfants ونخلي فيهم، وتوا راني مخليتهم، mais j'adore ce que je fais. اصلا ساعات ننساهم. C'est pas parce que je ne les aime pas, mais c'est tellement معناتها le bonheur de faire ce qu'on aime, c'est quelque chose de ressourçant. يا ربي والله يا منعم هو ça doit être le message de la fin. أما بالحق tellement je crois fortement في ال mission de vie، وقديش نتمنى انه كل انسان يلقى ال mission de vie نتاعو. راهو احساس نتاع السعاده، flow, c'est l'état de flow. جبدنا، bon، هاو بنحكي الحكايه، ال flow هي c'est l'état propice du bonheur. معناتها ميهالي درا شكونو اسمه ميهالي، اما ما شديتش لقبه، عمك ميهالي هذايا اش عمل؟ Il a commencé à analyser العباد اللي يعيشوا des états de bonheur، علاش يوصلوا لدرجة السعادة هذيك. مايكل جاكسون على ال scène، على الركح، كي يبدا يشطح يعمل ال show نتاعو ويغني. شو اسمه، شوماخر كي كان يسوق في الكرهبة نتاعو يقول: je perds la notion du temps et de l'espace. علاش il perd la notion du temps et de l'espace؟ ما عادش ينسى روحه اللي هو في كرهبة، يبدع، ينسى الوقت، ينسى المكان، ويدخل في الحالة هذيك. C'est l'état de flow, et l'état de flow, c'est le top de la compétence. قد ما انت تكون compétent في ال domaine هذاك ويطلعوا لك ال challenge يا منعم، قد ما يقوى ال challenge وانت tu es compétent, tu stresses, un stress positif qui procure un état de flow. Et c'est ce qui fait, il y a 2 semaines ou 3 semaines, juste قبل العطلة حاسيلو, j'avais une formation منعم, c'était un vendredi. وهزيت بنتي معايا لل salle de formation. في ال formation, donc انا je forme، هي في البيرو الاخر. Et وقت اللي وصل الوقت la fin, quelques participants يزربوا، ما عادش وقت باش يروحوا. منهم وحده قالت: je dois récupérer بنتي ولازم نروح بنتي وكل. هي مشيت كملت روحت، من بعد روحوا les participants وانا قاعده. دخلت بنتي ومن بعد هكا عملت هكا، والله يا منعم j'ai pris le recul et je me suis dit: يا اخي اليوم مش سبت؟ خاطر je pensais اليوم نهار سبت. ومن بعد تفكرت اللي ولدي وقتها في ال garde وانا نسيت. نسيتو جملة. نسيت اللي ولدي، نسيت اللي نهارتها جمعة واللي هما يقراو لل6. نسيت complètement، نسيت complètement. C'était وقتها 17h30, j'ai quitté le centre باش نمشي je récupère mon enfant. هذه الحاجات الخايبة نتاع l'ikigai. Mais tu sais، ماهيش حاجة خايبة، على خاطر au moment où j'arrive à regarder mes enfants وهما يراوني أنا فرحانة. Non. Ça dit tout. Déjà اللي Nos enfants, oui. Déjà اللي ما يعرفوش حنان، en fait les اولادها معناها déjà ديما نشوفوهم في les stories déjà يعيشوا في ال flow، déjà دخلوا في ال flow، عرفت؟ نخدم بيهم، نخدم بيهم. Non، ما شاء الله عليهم وان شاء الله ربي يفضلهم لك حنان. عايشك يا منعم. Mais c'est intéressant اللي تحكي فيه. Mais فما une question. Pour clôturer ce point يا منعم، ميسالش، ce sont des messages حتى للعباد وكل، راهو vos enfants، حتى العباد اللي تخاف وتقول لك انا ما نحبش je me lance dans une aventure على خاطر عائلتي ولادي Écoutez, vos enfants et vos familles, que ce soit vos parents, vos frères et sœurs, l'entourage نتاعكم n'ont pas besoin de vous voir هكا. اللي يحبوكم ما همش محتاجين بيكم، محتاجين انكم تكونوا toujours disponibles في les états نتاعكم الخايبين. قد ما حشتهم، ils ont besoin de vous وانتم vous êtes heureux, et surtout vos enfants. معناتها vos enfants، حتى كان انت tu passes pas beaucoup de temps avec eux, mais tu passes un temps de qualité ويحسوك انت épanoui، تعديها الطاقة هذيك et tu inspires ton entourage, tu donnes envie aux gens qui t'entourent انهم يكونوا كيفك، انهم ils cherchent leur voie et leur mission de vie. Vas-y منعم، est-ce qu'il y a des questions, des remarques؟ معانا مازالوا؟ تفقدهم كل مدة بربي، كل مدة تفقدهم. نعملوا partage. En fait عندهم une surprise في الاخر باش نبارتاجي لهم quiz ikigai sur internet, donc ça c'est les surprises نتاع la fin de live. صح. حاجه اخرى، فما chanceux ولا chanceuse باش تربح كتاب Écouter ton corps ولا Écoute ton corps de Lise Bourbeau. مادامنا في ال mission وفي ال partage يا حنان، donc هذا يعطيك الصحة يا منعم. اما توا حتى حد ما عاد باش يماركي صحابه. باش نعرفوا كيفاش، مازال ما قلت. انا ننصحكم ما تماركيو حد وما تدخلوا حد لل live. مازلت ما قلت لهمش على ال formule, comment on va choisir. باهي، toujours aussi généreux، تبارك الله. Donc ايمان بدري تقول لك: ton bien-être est contagieux, c'est عايشك، عايشك يا ايمان. هدى تقول لك شنو؟ Trouver votre mission de vie، شبيها يا هدى؟ Donc هدى تحب تاخذ الكتاب en fait. باهي، خلينا تحب تربح الكتاب هدى. وايمان تقول لك: effectivement, nos enfants aiment nous voir heureux. Donc c'est باهي حنان، ينجم يكون يتبع فينا. منعم، باهي، باش ندرت فاستي انا اليوم. اسمع منعم، مادام عندنا جماعة يتبعوا فينا، كان vous arrivez à inviter vos amis, à condition d'inviter vos amis, hein. Donc كان taguez vos amis، دخلونا le maximum de personnes في ال live، خلينا ننفعوا العباد. Mais aussi il y aura un deuxième gagnant بخلاف اللي باش يربح كتابك، باش يربح كتاب ايكيغاي. اما مش هذا، هداهولي منعم، باش ناخذ له كتاب ايكيغاي. اش قولك؟ شنو؟ حتى نماركي راه. باش نربحوا انا وياك. انت نعملوا échange، نهدي لك كتاب تعطيني كتاب وبرا صيب علينا من الاخرين. Donc اللي باش يماركيو صحابكم وقعدوا معنا ال fin du live et il y aura un gagnant du livre Ikigai بخلاف الكتاب اللي باش يهديه منعم. ايوه باهي، حنان ينجم يتبع فينا، ينجم شكون يتبع فينا. Donc احنا on va معناها on va parler شنو هما les questions à poser من بعد، كان تحب en détail تعطيهم في كل question comment il arrive معناها ال réponse يكون un peu efficace. يعملوا l'exercice معناتها يعملوه. Voilà اي، mais حنا ينجم يتبع فينا واحد يقول لك انا تو نخدم exemple نخدم في l'étatique، عنده عقليه نتاع مسمار في حيط وكل شيء، كيفاش انا كيفاش باش نعمل؟ Est-ce que je dois quitter معناها radicalement ولا نخرج radicalement من الخدمه نتاعي ومن بعد ça risque اني ما ناخذش؟ كما تعرف حنان il y a un côté donc واقعيه في الحياه. La partie sécurité معناتها côté sécurité. La partie sécurité. Donc انت شنو تنصحهم العباد هذوما pour bien على الاقل يزيدوا شويه حوارات من l'ikigai في خدمتهم مثلا؟ Mais انا mon conseil déjà، انا نقول راهو la transformation, le changement اللي انت حكيت عليه، احنا في les entreprises نعيطوا له une transformation، خاطر c'est dans le sens un changement positif, c'est une transformation. Donc déjà, le travail, ça commence sur soi. وديما نبداو le travail sur soi. ديما. ديما احفر في روحك، خدم على روحك. C'est comme ça que tu vas réussir tout ce qui est relationnel avec les autres, l'environnement نتاعك, etc. Donc le travail يبدا في روحك. إذا أنت في خدمة وجاتك هكا ضربت لك في مخك، قلت اه tiens والله طلعت مش هذيك الخدمه اللي انا نحبها، de toute façon je ne l'aime pas. شنو باش تعمل في الخدمه نتاعك déjà في البلاصه اللي انت ما تحبهاش؟ Qu'est-ce que tu vas faire pour changer cette réalité? معناتها انا à mon avis منعم، العباد اسهل حاجه انك تخمم انك tu démissionnes، اسهل حاجه، معناتها اقرب حل، ماهيش اسهل حاجه، اقرب حل. معناتها اقرب حل العباد تخمم directement لا انا باش نخرج من خدمتي. لا، راهو c'est pas l'objectif انك تخرج من خدمتك، mais déjà est-ce que tu peux créer ce changement في وسط خدمتك؟ Est-ce que tu peux changer de carrière في وسط خدمتك في ال domaine اللي انت تعمل فيه؟ قويه الكلمه هذه يا حنان، c'est bien, ouais. Donc انت déjà علاش déjà pour expliquer علاش، خاطر le pourquoi est très important. علاش؟ على خاطر peut-être انت tu passes à côté de quelque chose et peut-être un jour القدام يكونوا عندك des regrets، تقول والله انا ندمت اللي j'ai pris cette décision، خاطر وقتها فديت تحب تخرج. لا، انت في الخدمه نتاعك ساعه اعمل اللي عليك الكل. اش معناتها؟ دق البيبان، essaye de changer de tâche, essaye de créer, de faire quelque chose de nouveau في بيروك انت، l'environnement اللي انت فيه بدل وبدل ال décoration, ça t'impacte. معناتها crée tout ce qui peut te ressourcer في البلاصه اللي انت فيها. En parallèle avec ça، تو انت في poste نتاعك stable étatique ولا poste حتى في شركه privée، اما عندك salaire باهي، les conditions باهيين، نحكيو en termes de sécurité, mais tu n'es pas heureux. باهي، عملت هذايا la mise à jour de ton environnement في البلاصه اللي انت فيها. En parallèle, commence à faire quelque chose que tu aimes. Quel hobby, quelle passion, supplément فريد، supplément على حياتك. اش معناتها؟ نخدم 5 ايام في الجمعه، نهار السبت نمشي نعمل حتى ساعه الحاجه اللي انا نحبها. J'ai un participant جاني في ال formation، كان قبل يريني يلعب مع équipe نتاع basket. Maintenant, il est marié, il a ses enfants, il a ses responsabilités, يخدم في شركة مسمار في حيط، salaire ماشي، patati patata. Donc, impossible de revenir التالي. قلت له commence par reprendre l'activité بشوية. Reprends l'activité sportive. ماكش obligé باش تسيب خدمتك, mais en parallèle tu vas créer باش تزيد في حياتك الحاجه اللي انت تحبها. شوف هكا الطاقه يا منعم نتاع الانسان اللي قاعد يخدم ويعرف اللي عنده récompense fin de la semaine ماشي يعمل في الحاجه اللي يحبها. Exactement. ريت à force de faire الحاجه اللي نحبوها بديت بساعه ولات ساعتين من بعد 3 سوايع. À force de faire الحاجه اللي نحبوها انت تفهم روحك, est-ce que tu as vraiment envie de quitter ton travail pour faire الحاجه هذيك à 100% ولا est-ce que خدمتك finalement مش مقلقتك, tu trouves un équilibre بين la sécurité financière plus tu fais quelque chose que tu aimes? Mais donne-toi les possibilités. معناتها اللي حبيت نوصله بال message هذايا, c'est اعطي روحك les possibilités. الدنيا هذيا ماهيش 0 1. انا à mon avis معناتها مش يا ابيض يا اسود. ليه فما gris, فما rose, فما روج, فما plusieurs possibilités de faire les choses. Donc والله يعطيك الصحة، يعطيك الصحة حنان على اللي كنت تحكي فيه. C'est بالحق, c'est بالنسبة لي أنا c'est la solution idéale et optimale. علاش optimale؟ خاطر كيما تحكي اي واحد تجي تحكي معاه تقول له شنو الحاجه كي تعملها تحس بروحك متفرهد وشايخ وعامل جو، يقول لك راهي ما تدخليش فلوس. مش بالضروره تدخل لك فلوس، مش بالضروره يا اخي. انت معناها ما تحبش تعطي un sens ل la vie نتاعك كل يوم؟ اخي كان الفلوس معناها تحب تعيش، اذا كان تحب تعيش هو الليله en fait نجم نكونوا un peu sévères حنان زاد، اللي يحب يبقى في ال zone نسموها zone de confort اللي هي avec des pensées ولا avec des croyances limitantes اللي ما يخلوش يكون ouvert à d'autres champs ولا à d'autres types d'activités. انت عندك الحريه وعندك الاختيار اللي تحب عليه quoi, mais راهو c'est pas à long terme. باش يجيك un jour اللي ال corps نتاعك il va faire des signaux، خاطر نحب ولا نكره. Donc déjà فما des études حنان تو قاعدين يحكيو اللي هي معروفه en fait scientifiquement, donc prouvée scientifiquement. هذه العباد اللي يحبوا حاجه prouvée scientifiquement، اللي les émotions négatives عندهم impact كبير على notre santé. معناها اذا كانك انت قاعد كل يوم تمشي للخدمه ب stress وتعمل في حاجات ب stress و avec obligation وماكش مرتاح فيهم, un certain moment votre corps donc il va te faire le signal. وقتها باش تعمل changement يولي un changement forcé, vous voyez? أي نزيدك معلومة على هذه يا منعم, ça rejoint ce que tu viens de dire توا. برشا عباد ما تعرفش انه le stress هذا اللي راكبهم من خدمة ولا من حاجة يكرهوها ولا حاجة تجيب لهم ملايين ربي فلوس، اما une partie نتاع الملايين فلوس باش يعديها عند الطب والمرض وال dépression وحاشيك الهم الازرق. Eh ben, tu sais que l'hormone du stress qui est le cortisol نعيطوا لها l'hormone espionne، الجاسوسة، الهرمون الجاسوسة، على خاطر ال cortisol quand il est sécrété dans le corps de l'être humain ما يعمل حتى signe visible. ما يعملش signe visible، تنجم تكون stressé بالضبط. هيك علاش فما شكون, je connais une personne ما نحبش نفضحها خاطر من العائله، اللي هي elle s'occupe de sa santé، معناتها تاكل healthy، اللي هي تعمل sport، اللي هي بصحتها وكل شيء, sauf que elle vit un stress énorme في حياتها ال personnelle وال professionnelle. Pourtant elle essaye هكا de faire un équilibre، تعمل في ال sport وكل. اكتشفت اللي انه عندها cholestérol, pourtant تاكل healthy. Donc فما حاجه مشكله هنا. كي مشيت للطبيب ايش قالها؟ قالها c'est dû au stress. علاش ما فقتش؟ على خاطر الهرمون الجاسوسة اللي هي موجودة في البدن واللي هي تضر لك صحتك وتاكلك من بدنك وانت ماكش فايق et tu es en train de gâcher ta vie. كمل منعم، سامحني قصيت عليك. C'est juste par rapport خاطر حكيت على ال côté scientifique et côté stress, c'est très important de prendre conscience de ça. Oui, c'est important. وكما قلنا donc l'ikigai، اذا كان باش نحكيو على كما قالت حنان، مش بالضروره تعمل un changement radical. Donc ال changement déjà ابدا في l'environnement اللي داير بيك. كيف ما قالت حنان، بيتك، ما نعرفش، في خدمتك تو actuellement، مع اهلك، مع اصحابك. انا يا حنان تو كي نروح للدار، وحتى اهلي يتفرجوا فيا، وليت نعمل لهم في des tests de coaching، عرفت؟ تخدم بهم كيما انا نخدم باولادي. نروح لهم. ربي يفضلهم لك. عايشك يا حنان. راهو حلم ولات نعمل في des cours de coaching, donc خاطر le partage, c'est important. علاش؟ كي تدخل la famille نتاعك وتدخل انت l'entourage نتاعك ما بين صحابك واللي يخدموا معاك كل شيء, ça va donner de l'énergie, quoi. C'est vraiment quelque chose de très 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 important. باهي، اول سؤال حنان في l'ikigai شنو هو؟ Qu'est-ce que tu aimes؟ Qu'est-ce que vous aimez faire؟ أول سؤال، نحكيو على الدورة الأولى. نحكيو على الدورة الأولى. نجحت معناتها، الحمد لله. Alors, في الدورة الاولى اللي هي الدورة الفوقانيه في l'ikigai، شنو معناتها دوره للعباد اللي قاعدة تبع فينا وما تعرفش ikigai؟ Alors, ikigai, c'est la raison d'être بال japonais، و le concept فيه vous allez dessiner quatre cercles كيما تشوفوا هنا. On partage les photos en commentaire. باش نبداو الدورة الاولى. الدورة الاولى ماذا بكم تاخذوا ورقه، انا ديما نقول خذوا ورقة بالعرض pour avoir plus d'espace، وصوروا دوره كبيرة هكا وباش تبداو تكتبوا فيها. Donc la première question: qu'est-ce que vous aimez faire؟ شنو الحاجات اللي تحبهم، اللي تحب تعملهم؟ وهنا on n'est pas limité par le temps، معناتها تنجم تكون حاجات tu aimes faire, que tu aimes faire aujourd'hui في ال présent، تنجم تكون حاجات que tu aimais faire قبل في حياتك كي كنت adolescent، كي كنت, oui، تنجم تكون حاجات que tu aimerais faire, tu rêves de faire. Donc ما فماش limite في الوقت، عمر على بعضه، اي فكرة تجيك في مخك اكتبها. Ce que tu aimes faire: j'aime cuisiner, j'aime dessiner, j'aime chanter, j'aime manger, j'aime parler avec les gens، نحب نصالح بين العباد، نحب نقري، نحب نتعلم. اكتبهم الكل، y a pas de limite. وديما حطوا في مخكم انه l'écriture, c'est une thérapie، وراك باش تتفاجئ وانت تكتب خاطر نجم تخرج من اللاوعي. عاودها، عاودها حنان، هذه importante، هذه زاد. انا منهم. هو الكل. L'écriture, c'est une thérapie. C'est une thérapie, ouais. Oui, l'écriture, c'est une thérapie. نستعملوها في ال thérapie، نستعملوها في l'anti-stress، نستعملوها في gestion de temps، c'est une thérapie في ال fixation et l'atteinte des objectifs. نكتبوا الاهداف نتاعنا، عندها impact على l'inconscient نتاع مخكم، l'inconscient, la partie inconsciente. Donc وانت تكتب وانت تعمر توا tu vas te surprendre خاطر تنجم تكتشف حاجات ماكش فايق بهم. ما تعمل حتى limite، ما تقولش زعما هذه نكتبها هنا ولا ما نكتبهاش. اكتب وما يهمكش، ça ne coûte pas de l'argent، ماكش باش تخلص فلوس باش تكتب، باش تفرغ مخك et tu vas te donner plus de possibilités. قد تعرف شنو نقول لهم انا منع مع l'écriture؟ En parlant de l'écriture، تقول عليك عندك cocotte, cocotte-minute تغلي، ريت اللي في وسطها الوحدة لبلابي هكا، الحمص مشى تهرى، تغلي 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 à force de penser, de réfléchir. انت اللي تختار، تحب تخلي هيك الكوكوت تغلي ولا تحب تخرج الهواء وتفرغها ومن بعد تبدا تركح في امورك. Donc مخك هو كيما الكوكوت قاعد يغلي، فرغه، فرغ مخك، vide-le في ورقة pour trouver de l'espace, pour laisser de l'espace. باش الكوكوت تفرغ، وقتها tu peux faire d'autres recettes. حتى pour développer la créativité، حتى باش تولي عندك افكار جديده، باش تجيك فكرة ما خطرتلكش قبل. Donc اكتب، فرغ. Ouais. ال question الثاني. تحب peut-être خاطر ال live نجم نعاودوا بعد l'exercice. Juste on va معناها présenter la méthode ومن بعد ينجم يبعثوا لنا comme des feedbacks، كل واحد وين وصل، شنو هي l'ikigai، شنو طلع معاه، معناها ça sera important, quoi. باهي. Deuxième Donc, question. ce que vous aimez faire، أول دورة، نمشيو للدورة الثانية. الدورة الثانية، فاش أنت تحس روحك موهوب؟ Ce dont vous êtes doué. شنو ال talent تاعك؟ تحس روحك عندك موهبة. معناتها ما تنجمش تجي تقول لي أنت اليوم اللي تعرف تعمل جاتوات بنين على الآخر، راهو c'est pas un don. ليه؟ كان جي ماهوش don يا منعم، راهو الناس الكل تعمل جاتوات بنين. يجيو كل الجاتو نتاعك وتفهموا لي اللي c'est pas un don, c'est un don plutôt، مش عند الناس الكل، مش الناس الكل تنجح الجاتوات. Il faut pas négliger والا banaliser les choses. بالحق معناها اي حاجه تخطر على بالك ça sera, c'est important. في الحكايه qu'est-ce que vous معناها vous êtes doué. حاليا فما زاد une autre méthode اللي العباد تقول لك اللي انت نشوفك موهوب فيك الحاجه، معناتها تنجم تشوف les feedbacks نتاع العباد. Oui, les feedbacks نتاع اللي دايرين بيك, c'est vrai. Voilà. C'est vrai. فما les feedbacks مثلا, le genre de feedback, فما شكون يجيني يقول لي صحابي الكل يقولوا لي انت كان جيت animatrice راك تنجح مش normal، على خاطر في لميت العائله نعمل لهم ال show. فما شكون جاتني قالت لي هكاك et elle a découvert après que c'est sa mission de vie, animation télé. تحلم انها تكون animatrice في التلفزه, c'était sa mission de vie, mais هي n'est pas consciente خاطر ما مش في الثنيه هذيك. فما شكون يقول لي، فما العباد تقول له، فما شكون قال لي العباد تقول لي عندك capacité d'écouter et de conseiller قويه برشا. يا اخي الناس الكل تعرف تسمع، يا اخي الناس الكل تعرف تنصح؟ Ce sont des qualités d'un coach. C'est un bon coach, oui. Oui, c'est un excellent coach خاطر هو يسمع, il a l'écoute, يسمع ياسر، ما يتكلمش برشا، يسمع ياسر, et c'est une grande qualité في les coachs. Voilà. قالت لك oui، قاعدين نكتبوا. صحيتوا يا فالحين، فما كدوات، راه فما كتبات وجو. Donc Donc قلنا الدوره الثانيه le talent، الموهبه، في شنو انت موهوب والا في شنو كنت تنجم تكون موهوب. اش معنى؟ معناتها حاجه انت اليوم ما تعملش فيها، mais كي كنت par exemple plus jeune كان يقولوا لك راك اقوى joueur foot في الحومه، كانوا يقولوا لك اللي انت tu sais comment dessiner، معناتها تصور في كرارس المحفوظات خير من الجماعه الكل. C'est un don, c'est un talent. تعرف تعمل animation، تعرف تقري، تعرف شنو كانوا يقولوا لك. Donc ça peut être lié au passé. وهنا تنجموا تمشيو لعائلاتكم وتسالوهم كي كنتوا صغار شكنتوا تعملوا، خاطر on est tous avec une mission de vie. Donc تنجم تكون حاجه كنت تعمل فيها spontanément، موهبه عندك من اللي انت صغير. وهنا فما question، انا في العاده يعني باش نعطيكم كرتوشه، حربوشه، كرتوشه باهيه. هذايا السؤال نسالوه في ال coaching de groupe، خاطر on fait du coaching de groupe pour retrouver la mission de vie. منعم، فما السؤال نحبوه برشا، يبربش اللاوعي نتاعنا باش تعرف شنو هو ال talent نتاعك. السؤال هذايا هو من شكون تغير؟ Dans quel sens؟ معناتها انت مثلا قاعد حضرت في formation، غزرت لل formateur وحسيت روحك غاير منه. علاش غاير منه؟ مش تمني زوال النعمه، mais حبيت روحك انت في بلاصتو. C'est un signe, c'est quelque chose que tu aimes، ولكن انت تنجم تكون موهوب فيها. انت طول النهار تتفرج في ال télé، تغزر العفيف الغربي وتقول ماهيش بلاصتها، بلاصتي انا ذيك، بلاصتي انا في plateau télé. C'est que c'est un don peut-être chez toi ou c'est quelque chose que tu aimes faire. Donc من شكون تغير؟ انا جاتني مره apprenante منعم، en parlant des cas réels، كي سالتهم السؤال هذايا غزرت لي قالت لي انا غايره منك. C'est pour ça قلت لك كي غرت من ال formatrice. قالت لي نحس في روحي بلاصتي، البلاصه اللي انت فيها بلاصتي. قلت لها ان شاء الله يجي نهار وتكون هي بلاصتك. D'accord. Donc la jalousie est un signe. جاوني des réponses déjà. يعطيك الصحه على ال question هذايا حنان، merci beaucoup. الغيره راهو ماهيش الحسد، الغيره هذاك اي بالعربيه نسموها الغبط حنان. الغبطه. بالعربيه قاعد نطلع. حتى انا نعرف هذه نعرفها، الغبطه. الحسد ال définition نتاعو، خليني بلي نوري روحي شويه بالعربيه، الحسد هو تمني زوال النعمه. الحسد هو تمني زوال النعمه، اللطف، تتمنى انه العبد هذيك تتنحى عليه النعمه. اما الغبطه تتمنى انك تكون كيفه هكا. صحيت، exactement. تلميذه نجيبه. Troisième cercle. هديني انا ال cadeau، انا نستحق الكتاب. Donc شنو les réponses؟ Déjà live معبى بالطاقه الايجابيه، عرفت. Alors قلنا اعطينا شكون الاجابات، شنو الاجابات اللي جاونا في les commentaires؟ شكون غايرين؟ فما شكون غار منا؟ لا، فما شكون قال لك نحب ال dessin، فما شكون قال لك نحب tout ce qui est sportif. Donc عندي خويا استاذ رياضيات، هذاك ما يفهم كان الرياضيات، قال لك غرام ورياضيات. اي بي، على الاقل عنده غرام، c'est déjà bien. اما يعطيه الصحه حنان نون زياد خويا، يعرفوه en fait، يتخمر بالحق، يبدا يخدم في ال maths يتخمر، يعرفوه تلامذته يعرفوه، نعرفوه الكل. بالحق c'est انا نشوفها mission de vie نتاعو هكاك. Donc c'est معناها prof يعطي، c'est pas pour travailler pour un métier، mais بالحق يخدم فيها avec amour et avec beaucoup de partage. Oui، صح عليه. Voilà، donc الكل هتاقي في اصحابها، عرفت؟ C'est bon، اما ماهاش هذه ال formule، قول لهم. اما صحيتو اللي تاقيو، صحيتو. ما يعطيهم الصحة، donc c'est bien. به، troisième حنان، troisième cercle. به، donc كملنا، قلنا cercle الاول، ديما نعملوا verrouillage. ال cercle الاول قلنا شنو تحب، شنو الحاجات اللي تحبهم، tu aimes faire. ال cercle الثانية، في شنو انت موهوب، تحس عندك talent. نجم تكون حاجة كنت موهوب فيها كي كنت صغير، نجم حاجة انت توا موهوب فيها، حاجة تميزك على غيرك، والا تنجم تكون موهبتك في المستقبل اذا غرت من عبد. الحاجة الثالثة، ال cercle الثالثة، على شنو تنجم تخلص؟ معناتها شنو الحاجات اللي عندك اللي نجموا يكونوا source de revenu، d'argent، دخل منهم فلوس؟ مثلا هذايا ال maths، ناخذ l'exemple نتاع ال maths، هو مغروم بال maths، ينجم يكون métier professeur نتاع maths. Donc شنو الحاجات اللي عندك ولا ينجموا يكونوا عندك ولا كانوا ينجموا يكونوا عندك لو كنت عديت في ثنيه اخرى؟ معناتها كنت صغير مثلا، فما شكون جاتني قالت لي انا كنت صغيره طول النهار وانا نشطح، تموت على الشطيح، رقاصه. قالت لي كان كملت، قالت لي ما تعرف المجتمع والعادات والتقاليد، و c'est un métier اللي في المجتمع نتاعنا il est mal vu. قالت لي اما راهو هذاك كان ينجم يكون source d'argent، d'accord؟ اما زعما فما حل بالنسبه لهذه الانسانه هذه؟ جاوبهم عاد، قول لهم على الحل. اللي هو شنو مشكلتها؟ مشكلتها اللي هي elle aime danser، elle sait danser. ال danse تنجم تكون لها source de revenu et elle ressent انه ال cercle الرابع اللي باش نمشيو لها انه عندها impact sur le monde، تفرهد العباد، تشيخ هيك تشطح تفرهد العباد. زعما شنو الحل؟ خاطر هي مشكلتها c'est en termes de valeur، معناتها بالنسبه ليها entre guillemets قالت لك الشتيح حرام، en plus في المجتمع نتاعنا est mal vu. هذايا la perception de cette personne، هي قالت الكلام هذايا. Donc شنو الحل؟ Si اذا ما نشوفش الاكحل والابيض، كي نشوف الالوان الاخرين، شنو تنجم تعمل؟ Tout simplement، وهي وصلت لها في ال coaching كي قاعده نحكيو dans la réflexion، eh ben تنجم تخدم في salle de sport، نجم elle donne des cours de danse، تعمل des cours de danse، منها هي تتفرهد، elle fait ce qu'elle veut، تفرهد العباد، source de revenus et quelque chose qui la passionne ou en cohérence avec ses valeurs et ses croyances. Donc شنو الحاجات اللي عندك اللي تنجم تكون لك؟ هذايا c'est troisième cercle. حاجه مهمه لازم يعرفوها منعم، زيدا نذكروها بهم، اللي راهو فما حاجات qui se répètent. معناتها مش تقول لا راني كتبت هذيك في الدوره الاولى ما نكتبهاش. Non، allez-y، écrivez. قلت لكم c'est gratuit، اكتبوا. نجم حاجه تتعاود، نجم حاجه قلتها de plusieurs manières. والا حنان زاد حاجه كيف ما انت قلت، كيف ما قلت لي في ال formation نتاعي، حاجه تنجم تذكرها انت في ال cercle الاولى، mais في ال cercle الثاني تذكر حاجه اخرى، بيناتهم un lien en termes de ما نعرفش انا d'activité ولا حاجه. Donc نعطيكم exemple، كيما واحد باش يعمل coaching والا يعمل conseil، donc coaching و conseil فما un lien، coaching ولا consultant. Donc ديما خذوا، اذا كان مش نفس الكلمه يلزم تلقى فما رابط بيناتهم في المعنى اللي باش يخليك في الاخر تلقى l'ikigai اللي هي l'intersection تاع les quatre cercles. Oui. Voilà. وهكاك نمشيو للرابعه. هكاك نمشيو للرابعه، voilà. Le dernier cercle، c'est que شنو الحاجات اللي عندك انت وعندها تاثير على العالم الخارجي. ايش معناتها العالم الخارجي؟ ينجم يكون عائلتك، صحابك، l'environnement اللي داير بيك، العالم الكل. معناتها هنا باش نخرجوا من l'angle نتاع انا ايش نحب، فاش موهوب، على شنو نخلص. تو في ال quatrième et dernier cercle، شنو الحاجات اللي عندك اللي تنجم تنفع بهم الغير؟ كيما par exemple انت قلت ال coaching توا، donc ال coaching، كي انا نعمل coaching اكيد عنده impact على العالم، c'est pour accompagner les gens. اذا انا باش نعمل ال prof نتاع ال maths، اذا انا نقري maths، اكيد je vais aider les autres، خاطر انت مش تقري فيه روحك، donc فما impact على الغير. اذا انا نطيب des gâteaux، نرجعوا للجاتو اللي تعمل في les gâteaux البنان، عنده impact على العالم، on s'en fout positif ولا négatif، اما عنده impact على العالم. donc شنو الحاجات اللي عندك اللي تنجم تكون عندها impact على العالم؟ كما العاده، راهو ماناش limités par le temps، معناتها تنجم تكون حاجة عندك من قبل، حاجة عندك توا، ولا حاجة تنجم تكون عندك في المستقبل. اكتبوا اللي يجي في بالكم. Voilà. وتنجم تكون حاجة كتبتها قبل. كيف ما قلت يا جماعه، تو في اخر ال live نحط لكم en commentaire un modèle déjà موجود، معناها des cercles فارغين، والا نبعث لكم un template موجود يبدا فيه كيفاش تعمل باش انت تكون كما قالت حنان c'est une thérapie l'écriture، باش تفهم بالحق اللي تكتبوا، باش directement تكون en communication avec soi quoi، باش ما تكتبش حاجة وانت Absolument، صحيح، خاطر sinon منعم ينجموا حتى يعديو les tests اللي موجودين على جوجل. معناتها كل بطاطا تدخل تعمل test ikigai، تلقى des tests où tu réponds à des questions يعطيك résultat. انا طلع لي توا quiz، طلع لي quiz باهي، peut-être je vais le partager اللي حاب يعديه. Vas-y، يعني ما يسالش، زيادة الخير مكان ديما. الواحد يختار شنو ال méthode اللي تساعده باش يلقى شنو هي l'ikigai نتاعو. باهي، شنو نجمو نزيدوهم حاجة اخرى حنان حسب رايك؟ باهي، donc déjà ال résultat نتاع هال exercice هذايا، اما قبل ما نقولوا على ال résultat، نحبكم تعرفوا اللي l'exercice هذايا c'est un exercice interminable. Et d'ailleurs منعم فما un participant اللي هو علي، ما نعرفش est-ce que معنا علي اليوم ولا، نحيوه برشا برشا، que ce soit معنا ولا ماهوش معنا. علي حضر لك في ال formation في l'ikigai، ومن بعد جا حضر لي انا في l'ikigai. Il était surpris على خاطر قال لي في ال formation مع منعم اكتشفت حاجات واليوم قاعد encore نكتشف. اش حبيت نقول؟ انه l'ikigai c'est un exercice ما يوفيش. انا حنان بعد سامحني عليك، انا حنان نخدموا كل اربعه، كل 4 mois je refais l'exercice. بالضبط، tu te découvres، c'est une renaissance. صحيت. Donc الانسان ديما يكتشف روحه، ديما يكتشف روحه. ميسالش، معناتها اليوم باش تجاوبوا الاسئلة هذوما، تنجم تلقى des réponses اللي تحب عليهم ولا tu te découvres، وتنجم تلقى روحك frustré خاطر ما لقيتش la réponse، le point en commun بين les quatre cercles. وهذا هو سؤالنا، جماعة اللي معنا اليوم توا في ال live: est-ce que فيكم شكون لقى حاجة qui se répète؟ اللي لقاه يحط لنا في les commentaires، d'accord؟ اللي ما لقاش، c'est pas grave، على خاطر on peut toujours refaire l'exercice. ومحلاها كي تقعد قاعدة مع روحك وتبدا تعمر تعمر تعمر، تكتب، tu te libères، tu te déconnectes، تمشي لبلاصه في الطبيعة وتبدا تكتب تكتب تكتب، وكل مرة باش تكتشف، تعيش des expériences يا منعم، تقابل عباد جدد et ça peut te ressourcer، تسمع les réponses des autres، تعمل l'exercice هذايا في un groupe، c'est très inspirant، c'est ce qu'on appelle le coaching de groupe. نعمل l'exercice انا وياك، كي باش نسمعك اش تحكي نجم نفيق. Tu sais qu'il y a quelques mois, quand j'ai refait l'exercice، أنا بيدي عاودته، quand j'ai refait l'exercice, j'ai pris conscience اللي أنا فما حاجة que j'adore, que j'aime, dont je suis douée et je le fais tout le temps. حاجة تنجم تكون لي source de revenus، ما ندخلش بها فلوس اليوم، mais عندها impact على العالم، اللي هي la photographie. J'adore faire prendre des photos. نحب التصوير بصفة incroyable. وكي راه عبد عنده appareil photo نغير، appareil photo professionnel نغير. هاي في بالك باش نشري appareil photo professionnel؟ شنو هو حنان؟ انا نحب في ال projet ان شاء الله. ميسالش، اللي يحب يهديني photo professionnelle، appareil photo professionnel، مرحبا. هذا نداء عاجل. حاطها في ال planning، حتى نحب la nature. Donc عندنا un point commun زاد اخر. يعطيك الصحة يا حنان، يعطيك الصحة pour بالحق، يعطيك الصحة على الكلام اللي كنت تحكي فيه الكل، c'est très important والكلنا dans la même longueur d'onde. وانا متاكد اللي les participants، كما قلت، اللي ما ينجمش يطلع l'ikigai ولا ال mission نتاعو من معناها à partir de ce live، راه c'est pas grave. Le plus important انه جاتك ال déclic باش انك تعمل pause بينك وبين روحك، tu réponds معناها à ces quatre questions، واللي بيهم هما باش يكون un nouveau départ pour une nouvelle expérience personnelle انت اللي تختارها. نعاود ناكد، ما عنده علاقه حتى حد باللي باش تختاروا انت ولا باش تجاوبوا. راهو اذا كان باش تجاوب على les questions وتخمم في صحابك ولا تخمم في اهلك ولا تخمم في c'est معناها ماكش قاعد تاخذ في ال choix نتاعك، mais قاعد تاخذ في ال choix اللي هو le reflet والا l'image نتاع les autres، c'est pas ton image. Donc وقت اللي باش تجاوب على les questions، جاوب انت بصدق شنو تحب تختار وشنو تحب، حاجه اللي انت تحب تعملها. Voilà. Absolument. يعطيك الصحة. Et là فما يقول لك فما deux nouvelles، فما خبرين، خبر كويس وخبر مش كويس. الخبر الكويس نبداو به. الكويس انه tout le monde a une mission de vie. كل انسان فينا في الدنيا ذي تخلق avec une mission de vie. فما une mission de vie، الحاجه اللي انت تحبها، حاجه موهوب فيها، حاجه تنجم تخلص عليها، وحاجه qui a un impact sur le monde. نقولوا brièvement علاش الاربعه هذوما مهمين برشا. الخبر المش كويس انه malheureusement il y a des gens يموتوا وما يعرفوش ال mission de vie نتاعهم وما يعيشوهاش. Donc ان شاء الله يكون déclic لبرشا عباد. خليكم متفائلين بعد الخبر الوحش هذا اللي قلته لكم. لازم شويه واقعيه، ما احنا في ال positivité ما فما الواقعيه. Donc نتمنيو انه الناس الكل تعرف ال mission de vie نتاعها. وياسمينة خضرا، l'écrivain algérien، يقول: celui qui passe à côté de la plus belle histoire de sa vie، الانسان اللي يتعدى بحذا la plus belle histoire de sa vie et ne profite pas de l'occasion، كيما نقولوا ما يلتقطش هيك l'opportunité انه يعرف روحه، يعرف طريقه، يعرف نيته، يعرف الحاجه اللي يحبها وياخذها ويغتنمها، يعيش حياته كامله dans les regrets et tous les soupirs du monde. تنهيدات العالم الكل ما تنجمش، elle berce son âme، معناتها تبنن بالروح نتاعو، معناتها باش يقعد ديما حزين ومش فرحان ومتقلق et cetera. Donc ردوا بالكم، خاطر اليوم تنجم تكون une opportunité وتفيقكم، وتنجم تكون هذيك الحاجه اللي ما نحبكمش تتعديو هكاكا، تتعديو وتمشيو. لا، خليها تاثر لكم على حياتكم dans votre prise de décision. Voilà. علاش الاربعه؟ نكملوا، علاش الاربعه؟ قلنا علاش الاربعه. علاش الاربعه؟ على خاطر كان وحده منهم ماهيش موجوده فما déséquilibre. فما عباد تعمل الحاجه اللي تحبها و douée فيها وعندها impact على العالم، اما ما تخلصش عليها. تعطي من روحها، من ذاتها، وبعد تبدا تتغبن، تقول لك انا والله عديت فنيت عمري، نسمعوها، فنيت عمري فك الحاجه هذيك، في الاخر ما ربحت منهم شيء. C'est normal، فما déséquilibre. اذا انت باش تعطي من روحك، من طاقتك، OK، من الاول ميسالش، fais-le gratuitement، mais à un certain moment ça doit être فما revenu، مش تفني عمرك هكاكا. تصور انت عابد يعمل في حاجه يحبها، doué فيها، ويخلص عليها، اما ما عندها حتى impact على العالم. مش قلنا؟ مش قلنا الانسان مدني بطبعه؟ مش قال ماسلو le besoin de l'appartenance؟ On a besoin d'être dans un groupe. اذا حاجه باش تكون limitée لروحك انت وما عندهاش impact على العالم الخارجي، راهو باش تلقى روحك وحدك، تبربص وحدك. Non، ça doit être هذيك الرساله، ال mission باش تكون عندها l'équilibre باش يصير وقت اللي تنفع الغير، العباد تستنفع منك. تصور روحك حاجه انت موهوب فيها، تخلص عليها وعندها impact، mais ما تحبهاش، est-ce que tu seras heureux؟ وتصور روحك تعمل في حاجه تحبها، تخلص عليها وعندها impact على العالم، اما ماكش موهوب فيها، c'est que tu n'as pas développé cette compétence. Donc باش تفقد ثقتك في روحك. Les quatre cercles هذوما créent un équilibre chez la personne, un équilibre avec soi, mais avec l'autre également. Voilà. وهذاك علاش اسمها ikigai، على خاطرها c'est la raison d'être اللي باش تخليك كل يوم الصباح كي باش تفيق تقول tiens، فما حاجه باش نعملها باش تخليني عامل جو، عرفت؟ Absolument. كيما احنا توا هنا. يعطيك الصحه. يعطيكم الصحه، يظن شديناهم برشا الجماعه منع. Déjà انا وحنان قلنا باش نعملوا نصيف ساعه في الاول، اما هكا هو مادام ikigai donc. Déjà نصيف ساعه باش نتاكدوا معنا عبيد ولا لا. باهي حنان، توا وقت les cadeaux. اي. Donc اعطيني رقم، ما تبعدش كبير، ما تبعدش بعيد، تختار لي رقم، هاي vas-y. نختار رقم 7. رقم 7، باهي، رقم 7. Donc انا باش نحسب ال commentaire، la personne اللي عامل ال commentaire رقم 7 هو ال gagnant في ال cadeau livre نتاعي انا. حنان ما نعرفش شنو ال formule نتاعها. نقول لكم انا شنو ال formule نتاعي، محضرت لكم formule. 1، 2، 3، 4. 5، 6. 6، وهدى بن كيلاني تربح الكتاب. برافو هدى، نقسموه الكتاب هدى، شطر شطر. D'ailleurs هي وايمان يعطيهم الصحه، donc اكثر عباد، وبلبل اكثر عباد، donc ils ont participé في en commentaire. يعطيكم الصحه يا جماعه. برافو. اي توا انا اللي باش يربح واحد من الكتب نتاع ikigai، ما نعرفش بالعربي ولا بالفرنسي، نعطيكم ال choix. اللي يحب، اللي باش يربح تنقول له يختار يا عربي يا français. باهي، اللي باش يربح معايا كتاب ikigai هو اللي باش يجاوبنا على السؤال. هو سؤال صعيب شويه، اما تنشوفوا انتوما وجهدكم. القريه اللي موجوده في اليابان اللي فيها les centenaires، العباد اللي تعيش فوق ال 100 سنه، واللي هي le sujet نتاع le livre ikigai، شنو اسمها؟ اول commentaire هو اللي باش نختارو، هيك ولا؟ اي bien sûr، اول واحد يجاوب شو اسمها القريه اللي حكينا عليها من الاول، اللي فيها العباد تعيش فوق ال 100 سنه، اللي هي موجوده في اليابان. كان ما فماش اجابه أنا... فما جماعه اللي باش تشوفوا في جوجل، ما يسالش، cherchez l'information، عمركم ما تنساوها. انا قاعد نتبع انا في les commentaires. اللي هي تتسمى zone bleue، parmi les zones bleues في العالم، اللي هما les zones bleues اللي فيهم العباد اللي تعيش فوق ال 100 سنه. نعطيهم الحرفين الاولانيين، ال O وال K، الحرفين الاولانيين نتاع الاجابه. انا طلع لي بصراحه هدى طلعت لي هي اوكيناوا، اول وحده جاوبت la réponse، كيفاش؟ Bravo encore، bravo، الله الله، ضربت على قلبها deux livres الليله هدى، مبروك، elle le mérite، صح عليها. ومن بعدها direct donc ماجده كامو. D'accord, ماجدة، coucou. En tout cas, عندنا la gagnante نتاعنا اليوم كاسحة كاسحة برشا. إن شاء الله الآخرين ينجحوا مرة جاية منعم. Sauf si هدى باش تسلم في ال cadeau نتاعها. قاعدة تحز انت غادي، نار فيك. ها؟ قاعدة عركة غادي، لاباس ما هو؟ الكلهم يجاوبوا، حاصل الكل يحبوا على ال cadeau هاي. En tout cas, les lives avec Monam continuent et certainement les cadeaux continuent avec Monam. Avec le Père Noël des livres. Je te remercie énormément, Monam. Merci beaucoup pour ta confiance. بالحق, merci beaucoup. J'ai passé une agréable soirée وأصلا ما فقتش بالوقت. Donc يعطيك الصحة، merci pour la confiance. يعطيكم الصحة جماعة اللي حضروا معنا. Je pense qu'on a terminé, hein. On a terminé, donc juste نذكر، يعطيك الصحة أنا بالحق مرة أخرى على ce live. Donc نذكر بال concept Book Yourself. المرة الجاية إن شاء الله باش يكون معنا un nouveau coach ولا une nouvelle coach، باش يحكي لنا على كتاب زاد très intéressant développement personnel. كما قلت في ال concept هذايا، je vais inviter زاد كتاب عرب والا كتاب توانسه اللي في التنميه البشريه. وان شاء الله ديما باش يكون live avec plein de partage avec tout le monde ان شاء الله، وان شاء الله تحصل الفائده حنان مع الناس الكل اللي يتابعونا. Book Yourself et bon courage حنان dans Meetex. غدوه عندي، غدوه Meetex، ننصحكم تحضروا مع حنان. شكون l'invité نتاعك؟ عايشك يا منى. Alors demain, إن شاء الله, Meetex, c'est un meeting avec un expert. على ال page Facebook نتاعي، يتعدى une fois par quinzaine. غدوه l'invité نتاعي هو un expert في storytelling. Storytelling اللي هي une technique révolutionnaire ناجحه في العالم الكل pour vendre un produit ولا une idée ولا باش تبيع حتى ال profil نتاعك ولا pour faire un discours impressionnant. Donc l'invité نتاعي هو ياسين غربي، c'est un spécialiste en storytelling، c'est un formateur en storytelling و spécialiste. العباد اللي تحب تحضر معنا مرحبا بهم في Meetex، ça sera 9 نتاع الليل على ال page Facebook نتاعي حنان بنتيلي. وانا يعطيكم ال page. و merci beaucoup على l'invitation، merci beaucoup pour ce beau concept منى، وان شاء الله يا ربي الناس الكل استفادوا، ومحلاها طاقتكم ومحلاه le partage، وان شاء الله يا ربي الناس الكل retrouvent leur mission de vie. و bonne continuation ليك. Certainement, tu feras un travail magnifique. وأنا je n'arrêterai pas de te suivre. D'ailleurs, كل حربوشة لازم منك كل يوم au moins مرة على الأقل publication. آه لازم. هاي تصبحوا على خير يا جماعة، وليتكم زينة ويعطيكم الصحة. نعمل تصوير avec les livres. هاي vas-y، عطاني خو واحدة. Screenshot. هات صورين هاي. شد انت الكتب. اما juste انت flou شويه راك. هاي برا message، هاي c'est bon. على خير يا جماعه. Bonne soirée.